سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الكرام في كل مكان، كل التحية والتقدير لكم تقديري ودعائي. في الرسم وتعليم الرسم كل يوم بنكتشف الجديد. رسم الطبيعة وعناصر الطبيعة، كنا بنجد مجهود كبير جدا في إنشاء هذه العناصر، عنصر البيت مثلا أو عنصر الشجرة أو الطريق. كنا بنغيب جدا وبنضع ألوان كثيرة جدا وبنستخدم طرق صعبة، ويمكن في الآخر الرسم بيطلع في الآخر مش تمام. النهاردة هي العناصر بنرسمها بطرق أسهل بكثير، والإخراج بيكون أروع بمسافات. بضربات سريعة بننشئ العناصر اللي كانت صعبة علينا في البداية. تعالوا نشوف بعض هذه التقنيات وبعض هذه الخطوات اللي من خلالها هتسهل علينا جدا إنشاء ورسم الطبيعة. رسمنا المنظر بالخطوط وحددنا مساحات، وشوف معايا وتابع بنبدأ رسم العناصر ازاي. نصيحتي ليك، ابدأ برسم الأماكن المظللة. ضع أماكن الظل أولا بهذا الشكل الذي تراه الآن، وحدد المساحات الخضراء ومساحة الطريق. وطبعا في السماء اللي معانا دي فيها سماء وسحب، علشان ما تملأش السماء كلها وترجع الألوان تاخد من بعضها. احنا حددنا المساحات ووضعنا الأماكن المظللة، وهنبدأ نملى المساحات دي كل مساحة لوحدها، ونضع في الآخر الملامح اللي احنا عايزين نرسمها. كلها ألوان مبدئية كما تشاهد، ولكن بالألوان المبدئية بتضع كل لون في مكانه. المساحة الخضراء بألوانها، ومساحة الطريق بلون الطريق، ومساحة البيت هتاخد برضو ألوانها كما سنشاهد، والسماء هتاخد ألوانها بهذا الشكل. تابع معايا. الأماكن الفارغة اللي هي ما فيهاش مساحة خضراء بدأنا نملأ السماء بلونها المناسب. تابع معايا. طبعا السماء مضيئة من ناحية الشمال بنسبة أكبر شوية. ادمج ألوانك بهذا الشكل، وشوف السحابة كمان. السحابة اللي هتتعمل سايبين مكانها فارغ. الجزء ده اللي أنا بحدد عليه ده هيكون سحابة وهتترسم بشكل سريع جدا. كنا بنتعب جدا لما بنملأ السماء ونرجع نرسم السحابة، والسحاب ألوان السحاب ياخد من ألوان السماء، وما بتعرفش تتحكم فيه كما ينبغي. لا، النهاردة هتشوف السحابة بتترسم بشكل سهل وبسيط جدا، وكذلك السماء هنا بسيطة والسحابة اللي فيها بسيطة، ولذلك رسمناه بهذه الطريقة. ولكن في سماوات وسحب فيها تعقيد وفيها شغل كبير. الشغل فيها بيختلف، ليه تقنية تانية وبيختلف. طبعا احنا مع بعض في رحلتنا الفنية طول ما احنا عايشين بنشاهد ونشوف كيفية رسم العناصر البسيطة والمركبة. بنتعلم كل يوم. تابع معايا كيفية إنشاء السحابة دي. بننشئها بشكل سهل وبسيط. لما سيبنا مساحة السحابة فارغة بنعطي الألوان بشكل سهل وانسيابي. وشاهد معايا، وضعنا نصف السحابة العلوي باللون المضيء، والنصف الأسفل باللون المظلل كما نشاهد. وهنبدأ ندمج اللونين في بعض بهذه الطريقة. هيطلع تدريج لوني رائع في السحابة، ودمج للألوان بشكل ناعم جدا. وساعد في هذا الأمر إن احنا سيبنا مكان السحابة فارغ، خاصة لما تكون سحابة مضيئة زي اللي معانا النهاردة. أطراف السحابة بنزودها إضاءة بشكل أكبر شوية من السحابة. من الأسفل بتكون مظللة بهذا الشكل. شفت ظهرت معانا السحابة بشكل سريع إزاي.
المكان اللي ادينا فيه ألوان السماء، لو جينا نضع الأبيض، أبيض السحابة بالأبيض، بتلاقي الألوان بتبلع بعضها وبتندمج في بعضها زي الجزئية اللي على الشمال دي. ف ده شيء مريح وصلنا له أثناء ممارسة الرسم. السحابة ظاهرة بشكل رائع كما نشاهد، وهناك تباين كبير خالص بين السحابة وبين السماء. الأطراف بنهديها شوية، وخاصة الأطراف اللي تحت، والسحابة التانية دي هادية شوية، قطعة من السحاب خفيفة وبعيدة. المساحة الخضراء هنا هنكملها. المساحة الخضراء مساحة أشجار الموز، وشجر الموز هو بطل المنظر النهاردة، العنصر الأساسي اللي عليه اللوحة. عايز أقول لكم إن إحنا هنبدأ ندي المساحات بشكل يعني عشوائي نسبيا وأدق من المرحلة الأولى. مراحل طبعا بنضع الألوان وبنرسم الألوان مراحل. أول مرحلة وضعنا بشكل عشوائي مكان المساحة الخضراء، وبدأنا بالظل، بوضع الظل. المرحلة الثانية بيكون الرسم فيها أدق، مرحلة رسم الأطراف ووضع تفاصيل للأوراق، أوراق أشجار الموز، ولها طابع خاص بالنسبة لأشجار الموز، أوراق مفلطحة. تابع معايا ولاحظ كيفية إنشاء هذه الأوراق بهذه الضربات. نحن الآن في مرحلة التأسيس. مرحلة التأسيس بنضع الملامح المبدئية بدقة نسبية، ولكن الدقة النهائية اللي هتكون في مرحلة الفينش أو النهاية. هنضع الملامح والتفاصيل بدقة أعلى شوية. مرحلة التأسيس دايما بنستخدم فيها لون وسيط، يعني لون مش غامق ولا فاتح زي اللون اللي احنا شغالين بيه حاليا. بالنسبة للعنصر الأخضر، شجر الموز اللي معانا، بندي وبنرسم الأوراق وأطراف الأوراق واتجاهات الأوراق، وده لون وسيط وبلون أفتح شوية عن اللون الوسيط ده، وبلون أغمق شوية عن اللون الوسيط ده. بندي الملامح والتفاصيل. لون وسيط نضع عليه ظل بشكل أكبر شوية، وبنضع عليه ضوء بشكل أكبر شوية من اللون الوسيط، وبنضع أعلى ظل وأعلى ضوء. اللون اللي أنا شغال فيه حاليا هذا اللون لون وسيط. هناخد لون أغمق شوية. شفت اللون الأغمق ده لون ظل. بنضع الأماكن العميقة في الجزئية دي، هيكون فيها أوراق، والأوراق فيها عمق، في هناك متخللات بين الأوراق عميقة بتاخد لون الظل العالي ده. وهنرجع باللون الوسيط، يعني يعتبر دي مرحلة مبدئية. احنا قلنا ان الرسم اللي معانا، رسم اي عنصر بياخد مراحل. مرحلة مبدئية بنضع الظلال بشكل سريع، وبعد كده باللون الوسيط بندي تفاصيل أدق شوية، وفي الآخر خالص بنبدأ نستعمل لون فاتح جدا مضيء جدا بنضع به الملامح النهائية. والكلام ده في كل العناصر، حتى البيت اللي احنا شغالين فيه ده، يعني اللون وضعنا لون وسيط الآن اللي هو لون السقف، وبرضو بنضع الأماكن العميقة اللي هي باللون الغامق، وضعناها لو تلاحظ تحت السقف، وادينا لون الأبواب والشبابيك بلون مبدئي. وبعد ذلك المرحلة الثانية هتكون أدق شوية بلون وسيط
اللي هو لون الظل المبدئي، وهندي بعض الملامح. تابع معايا، هي فلسفة واحدة وكلام واحد. لون الظل أغمق شوية اهوت، وهنبدأ نظلل في تحت التندة أو تحت رفرفة السقف، بنضع ظل هكذا وبلون فاتح شوية. طبعا الجزئية دي رخرة تاخد ظل كلها. في بعد قليل هندي ظل أيضا تحت السقف بشوية، ولكن هي خطوات ومراحل. تابع معايا. خطوات ومراحل. الجنب ده من البيت يعني فيه ظل شوية، والسقف له ظل على الحائط كما نشاهد. من تحت مضيء ومحافظين على الإضاءة، لكن جدارية البيت من تحت خالص هيكون فيها تأثير الرطوبة وعوامل التعرية. بنزود هكذا من تحت، كأنها يعني إيه حتت متقشرة من البيت. بيت قديم طبعا ومرطبة. طبعا احنا بنضع ظلال وأضواء بشكل مبدئي، وبنحاول ندمج الألوان في بعضها بالوضع المناسب للعنصر اللي معانا اللي هو البيت. طبعا الجزئية دي هتتظلل تاني. بدأنا بلون غامق شوية، ظل بالنسبة لمساحة السقف، وادينا بعض الملامح والتفاصيل. لسه هنرجع للسقف ده بلون مضيء جدا هكذا. طبعا الألوان ما زالت طرية، فمش عارف قد الإضاءة كما ينبغي. بضطر أسيب العنصر ده اللي هو عنصر السقف ده يعني، وأروح لعنصر تاني لحد ما يعني يشد شوية، الألوان تشد شوية، وأرجع أحط عليها إضاءة. مهما تحط ألوان مضيئة، الألوان هتتبلع منك وهتندمج في بعضها. فأحسن لك سيب المساحة دي واشتغل في مساحة تانية، وارجع للمساحة للإضاءة في المساحة دي بعد ما الألوان تجف. بنلون الأبواب بلون فاتح شوية، وبنحافظ على الأطراف المجسمة في الشباك. كذلك الشباك ده اللي هو في الظل ده واخد لون أغمق شوية لو تلاحظ، في ظل رفرفة السقف. وهنا الجزئية دي هنظللها أيضا، السقف مظلل هنا هكذا. الظلال والأضواء دي يعني قصة رائعة. لما نضع الإضاءة في مكانها والظل في مكانه، ده بيكون شيء رائع. رجعنا للكتلة الخضراء مرة أخرى. بفكركم احنا وضعنا ألوان مبدئية. الآن هنبدأ طبعا الأجزاء المظللة تحت دي ندينا بعض الضربات، وهنا برضو بعض الضربات بلون مبدئي. بنستعد للمرحلة النهائية اللي هي وضع الأضواء بشكل احترافي وبدقة، وبتوزيع للأوراق بقدر الإمكان بشكل احترافي. خلاص ما عدناش هنضرب تاني، دي اللمسات النهائية، الأضواء النهائية. طبعا اللي احنا بنعمله ده بيغطي على اللي ورا، ولذلك احنا عارفين ان احنا هنغطي على اللي ورا. ولذلك الألوان اللي ورا الألوان دي اللي هي الخلفية، عارفين ان احنا هندريها وهنضرب عليها بضربات أوراق متقدمة تاني، ولذلك ما اشتغلناش فيها بشكل دقيق. وفرنا الدقة
للأوراق النهائية اللي هتكون في المواجهة اللي احنا شغالين فيها حاليا. تبدأ تضرب كل ضربة عارف هي رايحة فين واتجاهها رايح ازاي، لأن خلاص دي النهاية. وحتى الأوراق اللي رسمناها باللون المبدئي اللي هو لون الظل المبدئي، بدأنا ندي عليه بالإضاءة، نحدد بعض التفاصيل وبعض الملامح بهذا الشكل. نقترب باللون الفاتح هكذا ونشوف تأثير اللون المضيء ده على اللون المظلل اللي وضعناه مبدئيا. بين قد إيه التفاصيل، بيحدث التباين. ولازم نكون عارفين إن لسه في أضواء أعلى من كده هنضعها، يعني ده مش أعلى ضوء، هيكون في ضوء أعلى، وهنختار بعض الأماكن في الأوراق المرتفعة نضع فيها إضاءة عالية جدا. ولكن الآن بنقوم بتحديد اتجاهات الأوراق وتباين كل ورقة واتجاهها، ووضع الناحية المضيئة لكل ورقة. وضعنا الظل المبدئي، والآن بنضع الناحية المضيئة لكل ورقة. والإضاءة الأعلى على الإطلاق هتكون في الأوراق المرتفعة اللي هي معرضة لإضاءة الشمس بشكل مباشر. المنظر ده مضيء جدا في وقت الظهيرة تقريبا، ظلال الأشياء تحتها، ولذلك الألوان واضحة جدا في منظر النهاردة، والتباين أيضا واضح جدا. بفكركم في بداية رسم الكتلة دي، الكتلة الخضرية دي، أشجار الموز، وضعنا الظل اللي احنا شايفينه الآن في الأعماق، وبعد كده وضعنا لون وسيط يعتبر مظلل اللي هو الأخضر الوسيط، لا بالفاتح ولا بالغامق. ورجعنا ادينا الأضواء، ولكن مش الأضواء الأعلى على الإطلاق. والمرحلة اللي بعد كده هتكون الأضواء الأعلى على الإطلاق، إلا إننا ادينا الظلال في بداية رسمنا، ادينا الظلال علشان نرسم أو لكي نرسم الأوراق المرتفعة بشكل سهل. خلاص انتهينا من الظلال الخلفية. بنرجع للمساحات اللي اديناها في الأول، اللي رسمناها في الأول، بندي فيها بعض الملامح بالأضواء الأعلى وأيضا بالظلال الأعلى. المساحة الخضراء اللي تحت دي ادينا لها لون مبدئي، نفس الفلسفة ونفس الكلام في كل العناصر. والآن بندي الملامح والتفاصيل بالإضاءة والظل. اللي بنعمله الآن ده ضوء إضاءة، وهنرسم الظل أيضا. تابعوا معايا ولاحظوا الظل الآن، شايفين ضربات الظل دي، ونبدأ ناخد من الظلال دي ونضرب بضربات مناسبة للنباتات والأعشاب اللي على الأرض دي. انسجام لوني كذا درجة، أكثر من درجة من اللون الأخضر في المنطقة الواحدة. بالنسبة للدرجات اللونية دي بتكون خاضعة للأعماق والمسطحات، أو أوراق جافة وأوراق ما زالت خضراء، أوراق في الإضاءة الشديدة وأوراق في الظل، أوراق بعيدة. اللون البعيد بيكون باهت كما اتفقنا مسبقا، والألوان القريبة بتكون زاهية شوية وقوية شوية. يعني مش معقول هندي المساحة كلها بلون واحد، ولكن الألوانات
أو درجات اللون بتكون بناء على هذا الكلام. وأمام البيت المنصة المرتفعة دي بتاخد شغلها، ولكنها أيضا قديمة، فيها متكسرة وفيها العشوائية. نسيب البيت ونروح للأشجار البعيدة اللي وضعنا لها الكتلة المبدئية. هنبدأ في الأطراف نرسم الأوراق بدقة أكبر شوية، ولكن بلون أيضا وسيط بندي بيه الملامح بشكل أدق. بنحدد الأغصان وأطراف الأغصان بهذا الشكل، لنضع بعد ذلك بلون مضيء مناسب لهذا البعد وبضربات مناسبة للأوراق الأشجار البعيدة دي، وهنرسم الأضواء. ولكن بعد إيه؟ بعد ما نحدد الملامح وفروع الكتلة الخضرية دي، هكذا امتدادات الأغصان بهذا الشكل بالراحة بفرشة صغيرة مناسبة. والآن بلون الأخضر فاتح نسبيا هندي وهنرسم الإضاءة باللون الفاتح. بنحضره هكذا على الباليتة ونبدأ نرسم الأغصان بهذا الشكل. نقترب نشوف من قريب هكذا. أخضر مناسب، إضاءة مناسبة. كما نقول دائما، مش معنى إن احنا هنقول أضواء يبقى باللون الأبيض، لا، الأضواء بتكون مناسبة للعنصر وأجواء الإضاءة العامة. ظهرت ملامح الأغصان بهذا الشكل بعد أن كانت كتلة ليست فيها أي ملامح. طبعا في الجزئية اللي على الشمال دي فيها أشجار الموز، نزود الإضاءة في الطريق شوية، وبعض الأماكن إضاءة الطريق. وفاضل بس الجزئية اللي على الشمال تحت في اللوحة، أيوة الجزئية دي هيكون فيها إيه؟ أشجار أو جزء من أشجار الموز، أسسنا لها بالظل، وهنرجع للظل ده نكمل الأوراق. ولكن خلونا نشوف الأضواء النهائية لأوراق الموز. بنختار الأوراق اللي هي قريبة جدا من الضوء وطالعة لوحدها كده أو مرتفعة لوحدها، بنزود الإضاءة عليها بهذا الشكل. وبنزود الإضاءة في بعض الأماكن، مش على الورقة كلها، ولكن في بعض الأماكن اللي هي وقع عليها الضوء. ما نكترش طبعا الأضواء دي، ما نكترهاش، بلاش نكثر منها، ولكن بنختار أماكن معينة بهذا الشكل وكأنها هي التي وقعت عليها الإضاءة بشكل كبير. وهنا أيضا في البيت لما تلاقينا بندي الأضواء العالية جدا أعلى ضوء، اعرف إن احنا خلاص في النهاية، إن المنظر خلاص بدأ ينتهي في اللمسات الأخيرة. سقف البيت وضعنا فيه الإضاءة بشكل أعلى، وإضاءة عالية أيضا في الطريق بشكل سريع. وهنرجع لشجرة الموز القريبة دي نديلها أضواءها أيضا كما تشاهدون الآن. أصدقائي الكرام، في ختام رحلتنا يا رب نكون استمتعنا واستفدنا، وأدعو الله تبارك وتعالى للجميع بالتوفيق والنجاح.
وسعادة الدنيا والآخرة. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء. اللهم لا تجعل عيشنا كدا، وصب علينا الخير صبا، برحمتك يا أرحم الراحمين. يسر علينا هذه الحياة، ولا تكتب علينا فيها شقاء أبدا أبدا. نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نذل أو نذل، أو نجهل أو يجهل علينا، أو نقترف سوءا، أو نجره إلى أحد من خلقك، برحمتك يا أرحم الراحمين. وفي الختام ما تنسوش الإعجاب دعما لنا ولهذا المجهود. بارك الله فيكم وشكرا جزيلا، وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.